بلساني يفقهوا قولي. الحمد لله الذي خلق اللوح والقلم وعلم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة على محمد الذي أرسله إلى العرب والعجم وعلى آله وأصحابه الذين هم ظهور العلوم والحكم. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد وفرقانه الحميد: أعوذ بالله السميع العليم وبوجهه الكريم وبسلطانه القديم من الشيطان الرجيم المرجوم اللعين الملعون. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. وقال: والذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: تعلموا العلم وتعلموا للعلم الوقار والسكينة وتواضعوا لمن تعلمون منه، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أدبني ربي فأحسن تأديبي، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقال علماء الأمة: الدين كله أدب. وقالوا: لا ميراث كالأدب. وقالوا: الأدب جنة للناس. وقال عمر رضي الله تعالى عنه: تعلموا الأدب ثم تعلموا العلم. وقال علي رضي الله تعالى عنه: الأدب كنز عند الحاجة وعون على المروءة وأنيس في الوحدة وصاحب في المجلس. وقال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما: إن الأدب ليشرف الصغير على الكبير ويرفع المملوك على المولى ويقود العبيد على السرير. يا رب إن عظمت ذنوبي كثرة فلقد علمت بأن عفوك أعظم. إن كان لا يرجوك إلا محسن فبمن يلوذ ويستجير المجرم. ومددت يدي إليك تزرعا فإن رددت يدي فمن ذا يرحم. رأيت أحق الحق حق المعلم وأوجبه حفظا على كل مسلم. لقد حق أن يهدى إليه كرامة لتعليم حرف واحد 1000 درهم. إن المعلم والطبيب كلاهما لا ينصحان إذا لم يكرما. فاصبر بذلك إن جفوت طبيبه واقنع بجهلك إن جفوت معلما. من كان مفتخرا بالمال والنسب فإن فخرنا بالعلم والأدب. لا خير في رجل بلا أدب لا وإن كان منسوبا إلى العرب. ليس اليتيم الذي قد مات والده بل اليتيم يتيم العلم والأدب. ليس الجمال بأسواب تزيننا بل الجمال جمال العلم والأدب. ہر ابتدا سے پہلے ہر انتہا کے بعد ذات نبی بلند ہے مگر ذات خدا کے بعد. دنیا میں جس قدر احترام کے قابل ہے لوگ میں سب کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد. نہ میں کا ذکر نہ پینے کے بات کرتے ہیں ہم اہل دل ہیں اور مدینے کی بات کرتے ہیں.
वो मुर्ददिल है जो नहीं कायल हयातुन नबी की, वो मुर्ददिल है जो नहीं कायल हयातुन नबी की, और हम जिंददिल है जीने की बात करते हैं। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व आलिहि व इत्रतिहि बिअददि कुल्लि मालूमिन लक। रब्बि सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम